انا والله غير انا على بالي بلي المغرب زعما هاربين، mais كي جيت والله غير خلعت. انا عجبوني les infrastructures، les stades، الله يبارك. ان شاء الله. والله غير المغرب استقبلونا très bien وعندهم الشعب هايل الله يبارك. Donc هنا اللي عرفتهم مليح، والله يبارك، الشعب عجبني بزاف، الله يبارك، ربي يخليهم ويزيد لهم ان شاء الله. On est arrivé au stade Moulay Hassan Stadium. Le stade, il est magnifique. Il est magnifique. On est accueillis dans de très très bonnes conditions. Coupe d'Afrique داروا الافتتاح، ما شاء الله، افتتاح في القمه، والملاعب عندهم شابين الله يبارك. ما لازمش ماشي انت يعني نحكي عن الناس، انت تكرهها الدوله هذيك، تكرهها، ما يهمنيش انا، انت تكرهها، علاش تحب دائما تشوه الصوره تاعها؟ Normal، قول الحقيقه، قول الحقيقه حتى وكان تكون مره، normal. حقيقه هذا بلادهم راهي في طريق النمو، راهي تتطور، ستادات الله يبارك، les hôtels كيما حنا. ذاك النهار كان يحكي المحلل تاع قناه البلاد، قال لهم الستاد تاع اللي في تيزي وزو هذاك، اذا مانيش غلط، قال لهم تمسخر بيا، قال لهم les joueurs، les supporters كانوا يدخلوا يمشوا في الغرقه، اوتيل 5 étoiles ما كاش. هو هضرها، حوسوا عليها تلقاوها، ها هو هضرها. معناتها ما normal، في شمال افريقيا هما راهم الاولين، بعد تجي الجزائر، بعد تجي تونس. تورقتوا، ها تورقتوا قد الملاعب كي داير والتصوير كي داير والاجواء كي دايره، ها وقاعدين تما تمرق. الله ينا الا والله الا تبهدلتوا، والله العظيم تبهدلتوا. اعلام كامل فرحان بالمغرب، العالم كامل فرحان بالثروه، الثوره اللي داروها في الرياضه وفي البنيه التحتيه وفي التقدم والازدهار اللي غاديين. مؤثرين من العالم جاو، مؤثر، تخيل مؤثر عنده 12 مليون، فين انت يا اعلام الزيكو؟ ما عندهمش حتى مليون يتفرجوا فيهم، حتى 1000 1000 2000 ما يتفرجوش فيهم. 12 مليون وجاو ورا المغرب على حقيقته، قال لك المغرب ها هو. ايوا شفتوا درك، ايوا يلا قعدوا تبوهوا، قعدوا قاعدين تفرجوا في سيادكم التطور اللي يطلعوا له، لا بترول لا غاز. انا درك نخرجوا طاي طاي، لا بترول لا غاز، داكشي اللي تشوف فيه. يجيو كل الى مفاضحين نهار كامل وما يهضروا. المغرب غير جاهز، احنا جاهزين، المغرب هذوك الملاعب بالذكاء الاصطناعي ما يطلعوش هذا، هما مفضوحين. المغرب فضحكم، فضحكم، دار تسعه ديال الملاعب. شوف شوف الخير، تسعه ديال الملاعب دارهم تسعه، كان عارفها الشتاء وكذا منا كل ماتش يتلعب. البارح تفرجنا ما شاء الله، الشتاء خيط مسم بالغراب، مشينا لطنجه الشتاء تهود تهود بالغراب، الملعب هو يا حافظ الدرجه، حافظ الدرجه هي ما يستناها باش تقلت، ما تقلتش، هي ما يستناها في تاريخ قلبها التذاكر وقلبها للجمهور باش يبرد هذيك باش يبرد على هذوك اللي يستمعوا له، هذو اللي منا ومنا، و surtout هذا الاعلام ديال الزريبه ديالنا. لا لا والله، شوف عيتوا ما تحاولوا تشوشوا على المغرب، تنقصوا على المغرب، ولكن تفضحتوا. السلام عليكم اخوتي. الحاجه اللي لاحظناها في المغرب وما شفناهاش في مواقع التواصل الاجتماعي، علاش ما هضروش عليها في مواقع التواصل؟ الله اعلم. الحاجه اللي شفناها بزاف في المغرب هي الملاعب، الملاعب المغربيه. والله صراحه انا بصفتي جزائري شفت الملاعب المغربيه، والله العظيم غير تحفه، ارضيه الميدان والله العظيم غير ما شاء الله، ملاعب عالميه، والله العظيم غير ملاعب عالميه. يعني المنتخب الوطني الجزائري لعب اليوم في ارضيه ميدان ما شاء الله، يعني ارضيات عشب، يعني ما شاء الله، يعني ملاعب مغربيه في القمه، وهذا اللي ما شفناهمش يهضروا عليها في مواقع التواصل الاجتماعي. Normalement بالعكس، normalement نشكرهم، يعني ملاعب ما شاء الله، والله العظيم الملعب اللي داروا فيه الافتتاح ملعب في القمه، والله العظيم ملعب ما شاء الله، يعني ملعب عالمي. ولكن مواقع التواصل الاجتماعي ما تهضرش على هذو الملاعب العربيه، يشكروا غير الملاعب الاجنبيه، اما العرب مكرازين بعضهم البعض، الله اعلم عليه. ولكن انا بصفتي جزائري شفت الملاعب المغربيه، والله العظيم غير ملاعب top، ملاعب في القمه. اتفرج على التنظيم الجميل اللي عمله دولة المغرب، اتفرج على مستوى الملاعب رغم ان الامطار ما بتبطلش، ولكن في اجهزة صرف واخد بالك ذكية بتقدر تشفط واخد بالك المية من الارضية، وتلاقي ان الكرة بتمشي ولا اي حاجة. يعني المطر والاجواء اللي موجودة في المغرب ما قدرتش ان هي تفسد متعة كرة القدم. انت بتتفرج على كل حاجة تمام، والناس تصوير جميل، حضور جميل، وكل حاجة تنظيم رائع جدا. شفنا الملاعب كلها بسم الله ما شاء الله، ملاعب هي الاجمل في القارة الافريقية. اتمنى الجماعة بتوع انا اعترض اذا انا موجود، حضرتك لو مش هتعرف تقول كلمة حلوة وسع كده وسيب غيرك يقولها. عن بالكم باللي في المغرب راهي انطلقت المنافسة تاع كرة القدم، وهذه المنافسة شوية فريدة من نوعها. المغاربة يعني الحمد لله، كي تشوف des images هيك تحمد ربي، يعني تقول الحمد لله يا ربي، يعني ربي يزيد. يعني تفضل خويا المخرج محمد. السلام عليكم سي محمد، ان شاء الله تكون بخير. السلام عليكم. نباركوا الافتتاح تاع الامم كاس افريقيا للمغرب. يا خويا قالوا لنا باللي الملعب ذكاء صناعي في الجزائر، وحنا ما شفنا حقيقة. دوك حنا ما نعرفش كان اللي يكذب لا هما يكذبوا ولا تو يكذبوا الصحافة. قال لك باللي الملعب راه جات هذيك الامطار وهذا وحملت. انا شنو البارح فرحانين والجزائريين فرحانين والشعب فرحان وفرحانين بالافتتاح تاع الكاس افريقيا، وان شاء الله تدوم الفرحة بين الشعب الجزائري بين شعب المغرب. حنا رانا شعب واحد ما بين المغرب والاخر وشمال افريقيا كاع واحد. حنا ما نهضروش غير على نهضروا على الجزائر برك. حنا هذا المسؤولين هذو اللي عم يهضروا باش يخدم بلادهم ما يخدمش. هم فاتونا بسنوات ضوئية، فاتونا. تبون نهار كامل بوليزاريو بوليزاريو المغرب بوليزاريو المغرب ما يخدمش، نسى الجزائر. ها كامل وين تاعهم ما خدموش، هم داروا هم جعانين هم كذا. والاعلان هم طردوا البارح كمال هذا تاع الصحفي، طردوه البارح من المغرب باش يهضر تاع خير ويشوف واش يوصل واش شاف، يبدا يتريكي. هادو الصحافة باش يهضروا واش ينقلوا الاخبار صحيحه، ما ينقلوش اخبار صحيحه، ما يهضروش على واش كان في الجزائر، يهضروا واش كاين في المغرب. هذا المشكل حنا دائما نهضروا عليه. دوكا المشكل هذا من جا تبون باش يخدم الجزائر ما خدمهاش، ورا القطاع السريع، ورا الانجازات، ورا الحليب تاع الاضرار، ورا القمح تاع الاضرار، ورا الشركات، ورا المؤسسات، وما كان والو. ما شفنا حتى حاجة تاع انجازات اللي دار انجازات تاع البطالين وديفا نحيها لهم شهرين ثلاثة ينحيها لهم. وزاد هذا تاع الصرف تاع البنك، هذا الصرف من حقك مواطن يدي في المغرب يدي 4000، حنا 750 وداروا عليها ضجه 750 اورو بيس دراهم. يعني نروح كي نروح نصرف في البنكه دراهمي حقي عام كي نخرج ايش ندير بهم؟ نصرفهم ولا نخبيهم ولا نجيبهم؟ هذا المشكل تاعي. اما السكوار تاع السوق السوداء هما يديروا المكاتب، هذه السلطة على ما ديرش مكاتب، هي دير المكاتب. شكرا ليك خويا محمد من الحراش، بارك الله فيك وربي يحفظك. déjà الموضوع الاول اللي ربما.